السلام عليكم، تحياتي واحتراماتي للمغاربة الحرار اللي ما يدوزوا عار، والله العظيم الا من القلب، لان vrai vrai والله vraiment حنا حرار ما ندوزو عار. قولا بوكيمون، سر عليك بوكيمون حبيب الدلالي، سر عليك. انت ما سميتكش بانكيمون، ها انا نقول لك السر عليك بوكيمون، انت خصنا نقول لك السر عليك حلوفه يا قيد الحلال فابو قنوفه. شنو تفركع؟ شنو زعما victoire؟ حشومه حشومه. بعدا انت اش تشوف هدايا؟ ها عينيك مغمضين، هنا مشكل غتحل. نهار عرفتك وانت اعرب عن قلقه، ماتوا مليون في اليمن اعرب عن قلقه، ماتوا الناس تسونامي اعرب عن قلقه، جا الزلزال يا اخي كتعرب عن قلقك، ماشي دير كاع خدمتك هي كتقلق. وبغا تقلقنا حنا ولا عندك حساب ديك التقليقه ديال الدم البارح حنا تقلقنا. الا مشى تقلق المغربي كيطلع الفريغو يطلع له الدم. دابا انا بغيت نقلقك، باغي تقلق، اعرب عن قلقي وانت داير ها ما كتشوفش هاكا داير ها وها. شنو زعما درتي؟ نسيتي بان راه الصحراء واحد بلا ما نناقشها معاك، لان السول هذا الناس غير تقول له الصحراء يقول لك مغربية، ما الصحراء مغربية. مشيتي يا صاحبي كدور بوقنوفه. انا شتي ما غنهضرش معاك في المستوى ديال انت امين العام للامم المتحدة، وانا من هذا منك انت كنبلغ الرسالة سميت هذيك الجهة، واحد الجهة راه فيها شوية ديال بنادم بوليزاف، هذيك شي ماشي بوليزاريو ولا هادوك واحد الحفينه، واحد الكميشه كمشه ديال هادوك اللي عاش. انا كنبلغ الرسالة، حنا ما تتهمناش رايك باش تكون عارف، واحد كنبينوا لك بان المغاربة الدور على المغرب كله غادي يقول لك الصحراء مغربية هنا وخارج المغرب. وتحية للمغاربة فين ما كانوا، والسر عليك حلو فيها قيد الحلال فابو قنوفه، ها هنا وها هي. وحنا غادي نددو ونوقفو ونوريوكم كاملين شنو تيسواو المغاربة، لان اللي قسمنا طرف حبه د الرمل، حبه ديال الحجر، كيما بغى يكون نوعه شنو ما بغى يكون نوعه، حنا هما الشعب المدني، ولكن كنوليو عسكر في البلاصة الا تقلقنا. ودابا عرب عن قلقك ونوريوك قلقونا كي داير، عرب عن قلقه. ها victoire المغاربة، الصحراء مالها مغربية با ابو قنوفه.